واحد منهم عن 1000 صلاة، وتكون صلاة ثوابهم علما لزوار قبر الإمام الحسين عليه السلام. فهنيئا لكم وهنيئا لخدمتكم. والله هاي المشاهد، الخدام، كبار السن، الشباب الصغار، البنات الصغار، شفتوا حفاي ويوزع الماي، والله العظيم تثلج القلب. نسأل الله يديم هاي النعمة، شكروها. اللهم زيد وبارك على الخدام أهل المواكب، ولا تنسون قواتنا الأمنية، الجيش والشرطة والحشد، لا تنسون الكوادر الطبية، لا تنسون الكوادر البلدية، وجميع من يخدم زوار الحسين، خصوصا الفضل لأهل المواكب اللي سهرانين ليل ونهار بأرواحهم وبأموالهم، تاركين عوائلهم على مود يخدمون زوار الحسين. إن شاء الله يكون شفيعكم الحسين يوم القيامة. ارفع ايدك في الدعاء. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل.